يا دكتور في حد بيسأل حضرتك ايه اسم الأشعة اللي اعرف بيها ان الضرس اتصوص ولا لا؟ في اشعات كتير جدا، اولهم البري ايبك، الاشعه الصغيره اللي موجوده في كل العيادات تقريبا. دي اللي بتصور التسوس اللي موجود على الضروس، بتبقى ضرس او ضرسين وتبين لك بتركيز اكتر. في الاكبر منها شويه البانوراما. البانوراما دي اشعه بتبقى ادق شويه، بتبين لك تفاصيل الفك فوق وتحت. بنستخدمها في ضروس العقل لو مدفونه، لو مشاكل الفك، عايزين تتفرج على زراعه مثلا، تقييم الحاله اوفر اول كده، بنستخدم بانوراما. في حاجه اسمها البايت وينج او اشعه المريض صغيره كده بيعض عليها عشان تبين التسوسات اللي في الجنب بين الضروس. في حاجه اسمها الاوكلوزا اللي هي بتبين السطح بتاع الفك من فوق او من تحت. دي برضو كلها اشعات بتبين. في حاجات خاصه بالتقويم بقى غيره، اشعات كبيره. وفي اشعه بقى اللي هي الادق في كل حاجه في الزراعات، السي بي سي تي اللي هي الاشعه المقطعيه. دي اللي بنقيم منها بقى اذا كان في مشكله مثلا في جذور مدفونه صعب الوصول ليها، في كسر باين، في عندنا مشكله في الزراعه عايزين نعرف هنعمل زراعه ولا لا، في مشكله في جذر من الجذور عشان حشو العصب. دي الادق يعني، ولكن اضعف الايمان البري ايبك اللي كنا بنشتغل عليها يعني.